حبوباتي، عاودت وليت لكم بقفطان من القفاطن الجديده. هاد القفطان بزاف simple، بزاف شباب البنات. tissu تاعو حاجة ولا اروع، يعني القماش تاعو crêpe marocain imprimé، même يبان doublé البنات، هو pièce واحدة كما راكم تشوفوا، parce que فيه mélange بين القماش تاع ساتا فيلوغا هذاك اللي راه جاي في l'aubergine وال imprimé كما قلت لكم. حبوباتي، même الحجرة اللي فيه، شوفوا التوزيع تاع الحجره، الله يبارك ما شاء الله. هذا الموديل دار 780 الف، فيه les tailles من ال M حتى ل 2 XL، و les tailles ديالو يجوا فين البنات. وين راح تصيبوا هذا الموديل؟ راح تلقاه في محلكم المحبوب كما دائما نقول لكم، ساره ديامونتينا Alger، المتواجد في بازار طيبه، الطابق الارضي مقابل la poste تاع la Montagne، عند l'arrêt métro تينيس. محل ولاية وهران، بولفار ماسكارا، عند ال guichet تاع الراكس، تحت la poste تاع المدينة جديده. محل ولاية سيدي بلعباس، rue موغادور. ومحل ولاية الجلفه، الجلفه الجديده، مقابل مسجد الرحمن، la ligne تاع الصياغه. كافة محلاتنا البنات قدمكم خدمة توصيل 58 ولاية والبيع بالجملة والتجزئة. مرحبا بكم. même الحزام يجي en satin les filles. bien sûr. يجي assorti مع les manches و assorti مع هذا ال détail، يعني كل détail يزيده في الجمال وفي la valeur. et voilà، نشوفوا موديل اخر حبوباتي.